ايا موتسيبي تاو القجع خلقوا قانون جديد، هيا خلقوا قانون جديد ومعليش نلعبوا حنايا، نلعبوا كي ما كاش الصومال، ما كاش تنزانيا، ما كاش تشاد، ما كاش هذو الفرق هذو. دروك ديروا قانون ونلعبوا، هيا vas-y نلعبوا نيجيريا ونلعبوا الكاميرون، هيا vas-y معليش، هيا حنا قابلين حنا معليش. ديروا قانون، ديروا قانون، ديروا قانون باش نخسروا حنا، باش نخسروا. ديروا قانون خسارة للجزائر، ديروا هيا لقجع وموتسيبي، هيا ديروها، ديروها، نلعبوا volontairement même حنا كجمهور. انا معليش، هيا vas-y نلعبوا للكاميرون ونلعبوا لنيجيريا، هيا وانتم قعدوا، انتم qualifiés هكذا، لقجع انت qualifié ولا تلعب للصومال، معليش معليش قابلينها. اخترعوا حاجه، سيو اخترعوا حاجة باش تخرجونا. يا زيدوا زيدوا، شفنا الحاكم الصومالي هذا، زيدوا لنا حاكم، ديروا حاكم اللي تبغوه انتم، الحكام اللي تبغوهم انتم وترضاو عليهم ديروهم لنا، المنتخبات اللي تبغوها انتم ديروها لنا، ورانا مستعدين. فهمت القجع؟ رانا مستعدين عم ديما، رانا مستعدين باش نلعبوا للكاميرون ونيجيريا. يقدروا يديروها عادي، دير هذه صعيبة عم تيبي، هذه صعيبة عليكم انت والقجع؟ ماشي صعيبه، هذه vas-y vas-y ديروها، اعطونا في زوج ونلعبوا الجمعة والسبت، معليش سيدي نلعبوا، هيا نصلوا الجمعة ونضربوا كاميرون والسبت نحرشوا بالنيجيريا، معليش حنا موالفين. شوف التماره حنا تاعنا، حنا التماره نعرفوا لها، ما كتكسرش راسك، الرجولة نعرفوها. شيء انتم عليكم بعمل القانون وديروا الاشياء، ديروا الاشياء اللي ترضيكم هكا، vas-y ديروها، ديروا الاشياء اللي باش تخرجونا، ديروا اشياء باش تخرجونا، ديروا، ما قلنا لكمش ما ديروش يا سيدي، ديروا، رانا نعطوكم l'autorisation. يا اما تعاودوا القرعة كاع من وجديد وتاهلوا الصومال ولا تاهلوا تشاد، تاهلوها بتاع اهلوها، تقدروا تاهلوها عادي، اهلوها عادي، هذه عادي normal كاع هكذا باش تروحوا الطريق تكون مفتوحة مليح، وحنا نلعبوا في زوج. حنا يا يزيدونا كوت ديفوار، زيدي هاي خلي المصريين مالفين يداقوا معاهم، خلي هاي شاي شكون هما بقاو؟ نيجيريا والكاميرون، نيجيريا والكاميرون. لا لا، السينيغال يداقوا مع المالي جوارين هذوك الدربي يداقوا بيناتهم، مصر يداقوا مع الكوت ديفوار، وانتم ما تداقاوش يا سيدي، ما تداقاوش، خلونا حنا نداقاو يا سيدي. حنا حلوه، حنا راهي عجبتنا، حنا راهي جايتنا حلوة وراهي جايتنا هايلة، ما كاش اختها كاع. على بالي باللي صعيبة mais نسهلوا عليكم الامور. موتيبي لقجع عاودوا ديروا القرعة واعطونا زوج فرق، ديروا قانون اعطونا زوج فرق، وانتم خيروا الصومال، ما تلعبوش كاع سيدي، نلعبوا في مكانكم، خير اللي يخلينا حنا نلعبوا لهم، انتوما ما تلعبوا لهمش هكذا، انتوما ما تلعبوا لهمش، خلونا حنا نلعبوا لهم. هيا با تخرجونا هكذا، با نخرجوا هكذا، انتم لكم باغيينها نخرجوا يا سيدي، ها خرجونا هكذا وخلاص، وما نخرجوا فرحانين. قال ودي c'était volonté باش نخرجوا هكذا، ما يزيد يجي زيزو ما يلعبوا لي تزيدوا، ما تشوفونا ما نشوفوكم، ما تتفرجوا علينا ما نزيدوا نسمعوا بكم. هذا هو الحل الوحيد، الحل الوحيد باش تخرجونا، يا اما تعاودوا القرعة ديروا الجزائر تلعب للنيجيريا والكاميرون وانتم ما تلعبوش، ولا تلعبوا للصومال وخلاص وتتاهلوا لكم باغيينها اللي باغيين تاهلوها. حاجة سهلة هذه مش صعيبة، هذه جات صعيبة، هذه جاتكم صعيبة، والله ما راهي صعيبة، تقدروا ديروها، تقدروا ديروها عادي كاع، درتو قليل. هيا زيدوا، هذه اللي بقات لكم، تعاودوا القرعة نلعبوا في زوج، نلعبوا نيجيريا والكاميرون، ولا تطلعوا الصومال qualifiée وتلعبوا لها وتروحوا jusqu'au bout، ولا ما تلعبوش حنا نلعبوا، ما تلعبوش حنا نلعبوا، هيا كاع ما تلعبوش وحنا نلعبوا، هيا نلعبوا بالجمعة والسبت، معليش قابلين، معليش l'arbitre اللي بغيتوه، معليش نلعبوا لهم في زوج، معليش نضربوهم في زوج، معليش. هذا ما كان حاجة سهلة، هذه سهلة، هذه انا سهلنا عليكم الامور. هيا هيا المدبرين ويا يلي راكم تتآمروا على الجزائر، هيا انا دبرنا عليكم وعطيناكم حل، وحل هايل، حل يناسبكم، على بالي باللي يناسبكم ويسهل عليكم الامور، سهلوا عليكم الامور. عندنا احنا ما تخافش، احنا قلبنا كبير، احنا قلبنا كالبحر كا يرفد، احنا عشان نرفدو.